الربح ديالي في هذه الخدمة هذه انا كاملة شنو هو الاخوان؟ واخا يبقى ينتقدني بنادم حتى يعيا ويبقى يقول الهضور حتى يعيا، فاش كيشرب شي client شي قهوة وكينوض عندك من الطابله، كيجي حتى لعندي كيقول لي: الله يعطيك اخي الصحة على هذه القهوه، وتحياتي ليك، وكنتفرج في الفيديو ديالك، ومسيره موفقه، والله يسهل عليك، قهوة كيف ما قلتيها في الفيديو كما كنجبروها عندك. وليلا حشمنا الاخوان، هذا هو الربح ديالي انا كامل. ينوض داخل بالطابله، يجي لعندي يقول لي: خير القهوة هي هذيك، يا سلام، وشكرا لك بزاف. كيشوف كنعطاه القهوة وكيخلصك وكيقول لك شكرا وكيعطي بروفور الكاميرا. هادشي هذا هو اللي كيخليني نستمر الاخوان، واخا يهضر بنادم تاعي والله ما عندي غرام ديال المشكل. وتحياتي لكم الاخوان كاملين. الحمد لله عندي كومونتيرات ايجابية اكثر من السلبيه. عندي 1% واقيلا ولا شي 2% اللي كيهضروا داك الهضرة ماشي هما هذاك. كاين ناس كيهضروا معنا في ال domaine ديالنا، كيهضر نصيحة متبادلة مع بعضنا. لا راس ولا عين الاخوان، مرحبا وشكرا لكم وعشركم مبروكه، رمضان مبارك، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامه، وتحياتي لكم. الربح ديالي في هذه الخدمة هذه انا كاملة شنو هو الاخوان؟ واخا يبقى ينتقدني بنادم حتى يعيا ويبقى يقول الهضور حتى يعيا، فاش كيشرب شي client شي قهوة وكينوض عندك من الطابله، كيجي حتى لعندي كيقول لي: الله يعطيك اخي الصحة على هذه القهوه، وتحياتي ليك، وكنتفرج في الفيديو ديالك، ومسيره موفقه، والله يسهل عليك، قهوة كيف ما قلتيها في الفيديو كما كنجبروها عندك. وليلا حشمنا الاخوان، هذا هو الربح ديالي انا كامل. ينوض داخل بالطابله، يجي لعندي يقول لي: خير القهوة هي هذيك، يا سلام، وشكرا لك بزاف. كيشوف كنعطاه القهوة وكيخلصك وكيقول لك شكرا وكيعطي بروفور الكاميرا. هادشي هذا هو اللي كيخليني نستمر الاخوان، واخا يهضر بنادم تاعي والله ما عندي غرام ديال المشكل. وتحياتي لكم الاخوان كاملين. الحمد لله عندي كومونتيرات ايجابية اكثر من السلبيه. عندي 1% واقيلا ولا شي 2% اللي كيهضروا داك الهضرة ماشي هما هذاك. كاين ناس كيهضروا معنا في ال domaine ديالنا، كيهضر نصيحة متبادلة مع بعضنا. لا راس ولا عين الاخوان، مرحبا وشكرا لكم وعشركم مبروكه، رمضان مبارك، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامه، وتحياتي لكم.